هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنا، اللي ما يعرفش l'anglais ما كان لا يحكي معاها. هذه تحكي ب l'anglais، هذه تحكي ب l'anglais يا خاوتي. ما تعرفوش l'anglais ما تحكيوش معاها. انا نعرف l'anglais راح نحكي معاها، انا راح نقلها انا وياها وانتم ما تدخلكم. اللي ما يعرفش l'anglais يخرج منا. هيا بدا يا عمري بدا. Ça va? Ça va bien, toi? لاباس؟ Alors, moi je te parle avec vous par rapport les vacances. Oui, moi aussi, par rapport aux vacances, c'est aujourd'hui comme ça. Toi aussi, toi aussi. C'est comme أنا كنت في طاليان. آه كنت في طاليان. خلاص أنا كنت في تواليت. هي ما كانش différence طاليان تواليت، بصح c'est كيف كيف. ايه كملي كملي، قولي لي واش درتي في الطاليان. Bonjour, ça va? Ça va، مازال نرجعوا ل ça va، هذا ما فيه الفيديو. المهم خاوتي اللي مش مشترك غير يشترك لنا. واش راح تخسر اذا اشتركت؟ خي مانيش نحيلكم من جيوبكم. اشتركوا لنا في القناة، ديروا لنا j'aime و abonnez. السلام عليكم.